أهلاً بك في موقع عصافير. سنعرفك من خلال هذا الفيديو القصير على كيفية استخدامك للموقع لأول مرة. أولاً، أخبرنا بالفئة العمرية التي تنتمي إليها. ثم اضغط على زر سجل الدخول أو لوج إن الموجود يسار الصفحة. أدخل اسم المستخدم وكلمة المرور التي استلمتها في الرسالة الترحيبية المرسلة إليك من info@asafir.com أو من المعلم. الآن عليك ملء بعض البيانات الأساسية للحساب. أولاً، قم بتحميل صورة واضحة للطالب حتى يتمكن المعلم من تمييزه. املأ الاسم الأول واسم العائلة. ثم قم بإدخال رقم الموبايل أو البريد الإلكتروني الذي ترغب باستلام التنبيهات عليه. أخيراً، قم بإدخال تاريخ ميلاد الطالب حتى يساعد المنصة في اختيار محتوى مناسب له. يمكنك البحث عن القصص من خلال حقل البحث أو اختيار مستوى الصعوبة. ستظهر لك جميع القصص المتاحة للمستوى الذي قمت باختياره للطالب. بالضغط على المهام يمكنك مشاهدة المهام المرسلة من قبل المعلم. هناك عدة مهام مختلفة: مهمة قراءة أو مشاهدة درس أو تمارين مفردات أو أوراق عمل. يمكنك إيقاف صوت القراءة في الصفحة مؤقتاً ومتابعة الاستماع بالضغط على هذا الزر. يمكنك الضغط على هذا الزر لإعادة قراءة الصفحة. في حال أحسست بالتعب يمكنك الضغط على هذا الزر لترك علامة، ومن ثم المتابعة في وقت لاحق من المكان نفسه. عند إنهائك لقراءة القصة، ستظهر لك 3 أسئلة اختيار من متعدد لقياس مدى استيعابك للنص. من المهم أن تحاول الإجابة عن الأسئلة بنفسك لنستطيع تحديد مدى فهمك للنص، واختيار قصص ماتعة لك ومناسبة لمستواك.